كيسخن تكونوا كاملين بكم. شكرا. سبحان الله، ولي على منظر وعنده ال view ديالو. I love it. الله اكبر يا الناس. دابا دخلت رمضان، دخلت رمضان هذيك 5 ولا 4. الجهة هذه بعدك كاملة حنقول لك ماربية. بما أننا جينا لدار جديدة خصني نمشي نتسخر. Hola، qué tal؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كيف ما كتشوفوا انا في موقع جديد اللي هو في كابو نيغرو. جبرتونا جينا انا واختي وماميتي، جينا ندوزو هنايا ال week-end في كابو نيغرو، نغيرو الجو شي حاجه. قلنا why not. By the way، نسيت ما نقولكم مرحبا بكم في ال vlog جديد. خرجت متأخر حيت claro nevera خاوية، جبنا اللي جبنا، ولكن طبعا باقي خصنا الحاجات. ان شاء الله نكون صورت مزيان حيت ماشي كنخلف وكنشوف الطريق باش نعقل على الطريق كيف عامله. يا عمري يا عمري يا عمري. المهم نتمنى تكونوا ان شاء الله تدوزوا معايا هاد اليومين بخير وعلى خير، ان شاء الله يعجبكم ال vlog. خليكم معايا في الطريق. انا جبرتوني ندخل ونتسخر الصخيرات ونخرج. شنو ندي؟ شحالي بالجودة بلا جبال ولا كولينور ولا سليم. بغيت تراب القطة ديالي هاد النوعية اللي عندهم. خصني ندي شي حاجة más. شنو غادي ندي؟ ها شنو قال لي؟ شنو هادشي هذا اللي في يدك؟ شنو كتعمل؟ ديال من؟ قلت له دي كاميرا. So cute. بقيت متلوفه خوتي، كنظن تراب الاولى نخليه حتى غدا نمشي للسوق ونهز. شكرا. سخن الله. جبرت الخبز حيت قال لي ما كاينش الخبز، وواحد الولد من داخل قال لي نقدر نجيبهم لكم القهوة ديالهم حيت كاين هنايا المطار العيال الصغارين كيلعبوا عاوتاني. المهم جاب لي الخبيزات من تما، كثر الله خيره. I hope تكونوا كتسمعوني مزيان. شوفوا على سكات، عرفتوا علاش حتى انا كنهضر بسكات، mais شوفوا الدنيا شحال مزيونه. شوفوا على منظر في العشية ولا tranquilidad اللي كاينه هنايا. I love it. عملنا احسن حاجة الصراحة الله. نعدي لكم video tour ديال الدار، شبالكم؟ I think yes. خليكم معايا. بغيت نعمل لكم الدخلة ديال الدار. هاد الجهة هادي كاين الباب كيف ما كتشوفوا، هادي كاينه دخلة الدار وبالكون عنده واحد ال view كيحمق. هادي هنايا كاين تواليت، هادشي ها كاين بيت ال familia وداكشي. المهم الدار غزاله familia. هنايا الماريو كلشي، الفاليز ديالي باقي معروضة. وهنايا بيت نعاس كبير مزيون وعنده ال view ديالو كيحمق. تنغدا في الصباح ونصور لكم ال view ديالو كيف عامل. So nice. طبعا في كل بيت نعاس كبير عنده ما يكون التواليت ديالو. صالة، ها هي دخلت الدار، كيجي التلفزيون وهادشي. هنايا كاين كوزينة. اجيو شوفوا لي دابا على منظر، شوفوا القطيطه ديالي الحبيبة ديالي انا. وهنا منظر ديال الليل كيف عامل. المهم اختيار موفق عملنا الصراحة الله باش جينا ندوزو هنايا ال week-end مزيان. جبرت الموطع ديالها هنايا احسن. انا رجعت سلم، جبرتوني عملت المكياج، سربينا دغيا دغيا، تغدينا حيت كنا باقي ما تغدينا. ايوا دابا ماشيين على رجلنا كنخلفو، غادي نمشيو لكابوتشينو. حيت هو راه حدانا، جا كلشي قريب اصلا حدا بعضو هنايا في كابو نيغرو، ما كيحتاجش اصلا اننا نحركو الطوموبيل. ما عرفتش واش هيبان لكم مكياج ولا الظلام ولا شي حاجه. المهم انا عامله تما شي حاجه فالنتين مع بعضنا. شكون دافك يا اميمه؟ ما تصطال في هادوك. ها هو المكياج ديالي بسيط. بانت لي القهوة خاوية لاول مرة. كيحتفلوا بعيد الحب، قلت لك حنا ماشي. انا خصني يكون كلشي célibataire هنا، غير célibataire كلشي مخبع. ايوا ديالي هنا، hola guapa. زين ايوا قصيصه قصيصه، كتحمق كتحمق. واو، كتشوفي القصة ديالك. شحال كوينه. لا بوسه بوسه. واو، حبيبة قلبي. جبرتونا صافي، وصلنا حنايا جالسين وكنستناو ثلاثة ديال ال manchadas ديالنا. ايما عجبتني لولا، حمقتني، so cute. بغيت نقول لكم بلي انا واحد الانسانة كنعشق الحيوانات، كنحمق عليهم يكونوا كيف ما كانوا، كلاب، قطوط، طيور، المهم ارضيين، طائرين، زاحفين، كلشي. زاحفين لا، انا كيعجبوني الحيوانات الاليفة، اللي كيخلوا وحتى اللي ماشي الاليفة كيعجبوني. وين حنا سالينا القهوة دابا عاد وجبرتونا راجعين فحالنا للدار، غير بشوية علينا. والسميق لي سميق لي سميق لي واحد البرودة في الزنقة، اوه واقيلا بزاف ما يمكنش. الله اكبر، يا الناس شحال كيجريو في هاد الجهة. هما في وسط الطوموبيل ما كيحسوش بها، ولكن خوتي شوية عليكم. اويلاي عمري عمري انا عمري، شكون ماشي معانا؟ بسم الله. ايوا حنا وصلنا للدار بخير وعلى خير. دابا غادي نمسح وجهي، نزول المكياج، وغادي نصلي الصلاة ديالي. yes، اهم حاجة هو الصلاة. الصلاة ما خصكمش تفلتوها وما تعكزوش عليها ابدا، never ever. ماشي 3 اليوم ولا 4. What the dog doing? صباح الخير، كيف صبحتو؟ كلشي مزيان؟ يلا منظر فقت فيها على الصباح. يا سلام. سلام. I'm obsessed with polka dots, obviously. I didn't think they were gonna have الله لاله حبي كان كيقول لك البعض. انا بابيتي كان كيقول لي لاله حبي، يعني خصني الراجل ديالي يعطيني extra حب اللي كان كيعطيني با. الله يرحمه. كون هيدا محبوب كيف ما با كيحبني، كان كيشوفني هيدا العينين ديالو كيرجعوا brillante brillante بالحب. كان عينو كيفرحوا. Brillante بالحب ملي كيشوفني. قلت غنريسي كريمة الشمس صافي بلاش، ونعمل واحد ال gloss خفيفة ظريفة حتى نمشيو غنتسخرو، حيت ما كاين حتى شي حاجة هنايا، c'est normal دار الكرام. Normal غتكون كوزينه خاويه. So normalement نخرجو نمشيو نسخرو ونرجعو. انا غمريشه ما عليكم، كنشبعكم بوساتي، خصني نقص. باين عين عندك عادي الإمام. يلا نرجع لكم بلاتي دابا شويه. الله يا ربي، شكون فيكم باقي كيسمع هاد الاغاني؟ اللي مطور فيكم يقول شكون هاد الاغنيه. لو حد شافه امانه يقول له اننا دايما عشان نوصل. واش غيكون ما حواس. دابا الدخلة د رمضان، الدخلة د رمضان راه كيغليو نص كبير. السخره بغيت انا ما عرفتش نخلص عليها. انا كتجيني بالغرايب هذوك اللي كيمشيو مرجان يتسخروا، يقول لك السخره صافي غادي تنقرض. السخره تشهر. ما عرفتش، واخا السخره تشهر جميعنا ديك السيمانه، نهار قبل رمضان ولا يومين قبل رمضان. غدا كيكون الرزق د ربي فايت. فايت آه. كما كنقولوا. تتمامون هنايا من السوق، السوق اسمه شبار، كيجيو ميرسي بزاف. طبعا انا في هذا السوق هذا خصني نمشي نشري تراب القطة ديالي، نشوف شي تراب هنايا. قررت نسينا ما نشريو الملح، يعني انا غادي نتبرع نمشي نشري الملحة. صباحو، اليوم نهار الثالث في ال vlog. كيف نتوما؟ ان شاء الله تكونوا فيقتوا مزيانين وكاملين بكم بخير وعلى خير. كنشرب هنايا الماء الماء سخون يا ربي الخل التفاح مع الماء دافي والعسيله، مزيان الامعاء، التصفية وداك الشيء. المهم قراو عليه وغتعرفوا شنو كاين. البارح ما خرجناش في الليل كما كتشوفوا، كنا جالسين في الدار. قلت لكم بلي غادي نخرجوا في العشية، صدقنا. المهم خرجنا تسخرنا انا وماما وكلشي، من رجعنا للدار رجعنا معطلين وتغدينا معطلين، و donc السوشي في الليل ماشي bonne idée، يعني ما نقدروش حنا الكرش ديالنا عامرين ونزيدوها بالسوشي، ما نتلذذوش بداك السوشي you know. So قلنا اليوم نهار الثالث نتغداو السوشي مزيان. فطرنا اليوم بصباح بكري، فقنا من ال appels ديالنا مع اخواتي. تحياتي لكم كاملين بكم، I love you all. نخلف اليوم عاوتاني ولا لا؟ حيت عرفتي فين نخرف ديك الغابة هذيك النيت. المهم ما عرفتش واش هاد الحدث غادي نعملو قبل السوشي ولا غادي نعملو مورا السوشي. غالبا صراحة الله ما غاديش نخرج نخلف، والله اعلم. اذا ماما حمستني ها انا خارجه، ما حمستنيش ماما ها انا جالسة في الدار حتى نخرج ناكل السوشي. كيقول لك القطة كتشبه مولاتها، كتشبه ليه. هذيك وحده ميمونة. بسم الله. Hola، جبرتونا خرجنا نخلفو انا وماما واحد السكات، حتى هيك الواحد يبقى يوميا يخرج يخلف. دابا من الدار ديالنا داك التخرجي اللي كان عدل من الدار ديالنا من واحد الموطع كنت كنمشي له يوميا، حتى صافي مليت من داك الطريق، جاه كيجيني العجز انني نخرج ديك الخرجه اولا انني نخلف ديك الخلفة هذيك. So هاد الطريق هادي جاتني جديدة عليا ومنتعشه، هيدا كاملة مع الغابات، كاملة مع الشجر، منظر مزيون. اما في الطريق ديالنا يعني ما شغل عمارات عمارات عمارات، هو الطريق officiel ماشيين ماجين. شوفوا لي على وراتي، شوف. الورد جميل جميل، الورد الورد للورد. المهم كما قلت لكم بالفيديو قبل باللي انا قررت نضعف، ماشي تعليق. صراحة la journée حتى انا معاك. في الصواب ياك؟ حتى انا. ضروري. حتى انا. OK. حتى انا. تعالى تعالى تعالى. حتى انا. المهم انا كنوزن دابا 78. بزاف عليك، انت ماشي السن ديالك. والله مرة ماشي في السن ديالي، تبهديله، الشوبه، الكحله، مصيبه. 60 حتى انت مرتاحة. والله. لا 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 لا. قلت لكم بلي انا دابا كنوزن 78 وخصني نهود الميزان ديالي الطبيعي اللي هو كان على الاقل كان 67 68، وانا عامله في بالي في هاد 2026 خصني نرجع 60 60. كنشوف واقيلا خصو واحد ال process. هذيك انا في رمضان كنخرج نخلف وكنعمل sport وداكشي. ان شاء الله بحول الله تعالى نحاول انني نقص، حيت بصح عيقت ياك. انا ممتنة على هذا النهار هذا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. كنحمد ربي كل نهار كل نهار على هذه النعمة اللي انا فيها. من ابسط الحاجات، ها انا كنخلف هنا، مجرد اني كنقول الحمد لله. السلام عليكم. الرجال كبارين so cute، الرجال كبارين so cute، كيحمقني صوتهم الجبالة ديالنا. جامع مزيان كبروا. ها. جامع. والله عجبتني السكنة هنايا، هنا واحد الراحة، كتحس براسك tranquille، النهار ديالك tranquille. دينا لا، كتحس براسك جري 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 جري، كلشي كيجري، كلشي ماشي، هذاك والبيتوز الطوموبيل بيت stress. هنا لا، peace، النفسية ديالك مرتاحه. من واحد la marche خفيف ظريف وجبرتونا، غنمشيو للدار، غادي نرتاحو شوية مع ديك 4 ولا 5. شحال في الساعة دابا؟ دابا الساعة القديمه، الله على الساعة القديمه. ونهار طويل والعشيه طويلة ونهار تعدل فيه اللي بغيتي. كيعملوا لنا ديك الساعة الزايدة واحد stress فيها عاوتاني، هذيك ماشي normal. شوف دابا فيقنا في الصباح، فطرنا، عوضنا الدار، خرجنا، عملنا la marche. مامي توجدي الماكل، طلعوا للدار نرتاحو شي حاجة ونوضو نتغداو. باقي فيا شي الجوع، حتى حنا فيه الجوع. اختي ما عرفاش واش فيها الجوع دابا ولا لا. حنا نطلعو نشوفو شنو كاين. ديحة. القمر على الباب. Open. اميمة وهزه الا عملتي لها هيديك ديك الساعة كدخلتيها برجلك. عليها كنقول نضرب واحد الضربه. سلام، انا رجعت لكم، طلعنا من الدار ورتاحنا شي حاجه. دابا خارجين نتغداو برا، ماشيين ناكلو السوشي. ال outfit ديالي هادي ديال الخرزه، طبعا شكون اللي كيعرفني بلي انا كنحب هاد الخرزه هادي. صافي، trousers وهادي. انا جيت. نجي هذاك الجيبا كيطير، طايره طايره، ماشي طاير العيلة. خساره، كاين والله كاين شي الناس ما كيعرفوش يتصرفوا، التصرفات ديالهم تبين الطينه ديالهم باش نكون هذا. ايوا حنا وصلنا هنايا لاسيوط نتغداو. I'm super excited، فرحانة بزاف حيت I love sushi، I love everything about sushi. هادي حابة اختي بانت بحال انا من اللور، so cute. صور اختي في ال content ديالها في انستغرام، كيت زوينه. نقول انا صورني. طلبوا بحال المرة اللي فاتت وقيله ولا نشونجيو شي حاجه. دلبس right side احسن من left side. ماما تي شهيتي شي حاجه؟ OK حبينا crevettes bang bang كتحمق. Oh my God، هادي شحال مزيونه. طاقة كتجيني واحد ال énergie كتجيني ملي كتخرج الشمس. المهم كتخرج الشمس كنرجع واحد الانسانة نشيطه، واحد الانسانة عمو بالحياه، رجع واحد الانسانة hyper contente. عندي حاجة جبتي معاك شي خلال. ولو ميماتي. هاد الاغنية هادي ياك صافي، يخليو الدنيا هيدا بلا اغاني باش اليوتيوب ما يعمليش copyright. زعما بهاد اذا كانت نقص صوت نقص هيدا. It's okay. صافي والله منها مزيونه جينا هنايا، احسن حاجه. Crevettes bang bang، هذا السلطة بلايونغ، وهذا gyoza ديال crevettes. Time for eating. Happy Omen. Crevettes bang bang كيحمر. يعني مع هذا. بلاش بلاش، هو مزيان كيعجبنا ولكن بلاش. شكرا. هذه خطيرة بزاف. ما شنو الصوص ديالهم؟ انا النعناع كتخيرو مع اتاي صافي. بس علاش بدا كيطلق في لا الماكلة؟ والله ما كتلقش لذة خايبه. والله الا في الشرايط كيحمر. Güzelim annem. Annem. هادي fondant matcha، ماشي غا مزيونه، شي حاجة فوق المزيونه، خيال. ال mix ديال la glace والماتشا مع بعضهم، السخون والبارد. حنا جبرتونا خرجنا فحالنا كلا من تما وقيلا شي 3 ساعات حنا جالسين. في خبركم بقينا من تما شي 3 ساعات. عرفتوا على الصمد البرد، انا ما لابسه شي عليا حيت حسب ليش غادي نتعطلوا. هيدا غنمشيو بحالنا للدار وغادي نجلسو tranquille، غادي نعدلو شنو ماميتي؟ اتاي ولا قهوه؟ كل واحد يغطي بالمليطه ديالو ويا سلام سلم. المهم كان الماكلة مزيونه كما ديما، بلا ما نبقى نشكر حيت كتشوفوا الفيديوز ديالي كنشكر، حيت بصح انا اذا شكرت شي موطع فعرفوا داك الموطع مزيون. اذا خرجت مشي موطع شي نهار وبقيت ساكته عرف ما عجبنيش الحال وصافي. هادشي هذا اللي كاين. غادي نقطعو، خصنا نمشيو. Oh my God، ما عرفتش ما كنخرجش الكلمات. ابا الله يرحمه الحبيب قلبي. هاد البرودة هادي ديال الجلاس في الدار. اليوم النهار طويل، دوزنا نهار غزال صراحه. الله، انا وماميتي واختي خلفنا عملنا بزاف الحاجات اليوم. I love it, yeah. وصافي هادشي اللي كاين. هادشي كتقولوا؟ Si دي حاجة تقولي قطع. الناس كاملين كيدوشو، كاين بوحديتي غندوش. ديعة زيدو شريتو ديك الشي؟ آه لا، عندهم pilas ال moyennes، حنا خصنا الكبارين كاع. ديحة يلا سلامة. خسارة، خبر سيء، ولكن no me importa، عادي عادي. حنا دابا راجعين بحالنا للدار. يا نونا. ماما تاتينا كتعدل vlogs. ها. انا جيت.